السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بلا كونطابيليتي جينيرال ديال السيمستر 2 اللي ان شاء الله عندي فيه واحد الكوريكسيون ديال ليكزامان ديال البروف ابريان الخاص بلي سيكسيون ا بي سي ديال هذا العام هذا ديال 2019 سيسيون اوردينير بالنسبة لكلية الاقتصاد ديال ابن زهر أكادير. دونك اول حاجه قبل ما نبدا الجواب على هذا الامتحان هذا، اول حاجه كنبارك لكم العيد الفطر، نتمنى ان شاء الله انه يدخل عليكم بالصحه وبالخير وبالنجاح وبالفاليداسيون، وكنبارك الناس اللي فاليداو في السيسيون نورمال سيسيون اوردينير في جميع لي فاكولتي ديال المغرب، ماشي اكادير بحدو، في لي فاكولتي اللي كاينين في المغرب. والناس اللي رجع لهم راتراباج كنقول لهم انهم ما يفقدوش الامل، وان شاء الله في الراتراباج غيدوز مزيان، وان شاء الله عاد يفاليديو حتى هما، وان شاء الله عاد يفرحوا ان شاء الله ويحققوا داكشي اللي بغاو. دونك بالنسبه لهاد ليكزامان هذا عندنا فيه 3 بارتي. البروميير بارتي خاصه بلي موين دو ريغلومون يعني لي زيفي دو كوميرس. دوزيام بارتي خاصه بلي زامورتيسمون. اي تروازيام بارتي خاصة بلا لي بروفيزيون. دونك اول حاجة نبدا لكم البارتي ديال لي ريغلومون لي موين دو ريغلومون. دونك بالنسبة للبارتي 1 ديال لي موين دو ريغلومون شنو عندنا فيها؟ عندنا لونتربريز نيزار a effectué les opérations suivantes. غنجاوبو على اوبيراسيون باوبيراسيون. لوبيراسيون ديال لو 13/10 achat de marchandises au fournisseur Samir, montant brut 60,000 درهم, remise 5%, TVA 20%, facture numéro 48, réglé comme suit, 30 000 dirhams par acceptation de la lettre de change numéro 64 et le reste par chèque bancaire. Donc أول حاجة نديرو la facture باش نجاوبو على. donc عندنا المونطون بريت. المونطون بريت اللي هو 60,000 درهم. مونطون بريت 60,000 درهم. 60,000 درهم. عندنا الروميز 5%. الروميز كتنقص 60,000 درهم نضربها في 5% عطينا 3000. دونك غنقصوه باش يعطينا نيت كوميرسيال. دونك 60,000 ناقص 3000 عطاتينا 57,000 درهم. ابخي كنزيدو التيفيا، عندنا ديريكتومون التيفيا. التيفيا راه معروفه 20%، هذا هو لو طو نورمال ديالها. تيفيا ماجوراسيون كتزاد، غنزيدو التيفيا. الا جينا سمنا التيفيا 57,000 درهم ضربها في 20% عطاتني 11,400. دونك نزيدوها باش تعطينا نيت ابي. نيت ابي الا جمعنا هادو عطينا 68,400. دونك هذا هو نيت ابي. دونك هذه هي لا فاكتور. ابخي غنجي نديرو لا كونطابيليزاسيون ديال هاد لوبيراسيون هادي. بالنسبه لا كونطابيليزاسيون هكذا حتكون. دونك عندنا اشا دو مارشانديز، يعني عندي الكون ديال اشا دو مارشانديز اللي هو 61/11. اشا دو مارشانديز الكون ديال 61/11. نحاول نكتب لكم غير لي كود باش يكون داكشي ساهل. 61/11 ديال اشا دو مارشانديز. دونك ها هو الكود ديال 61/11. عندنا التيفيا غتكون ايطا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج، يعني 34/5/2 ايطا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. في الكريدي قال لك عندنا لو موين دو بايمون، عندنا لتر دو شونج، يعني هنا راه عندنا اشا، يعني راه الشي
لو كليون. دونك شي لو كليون مي كيكون الاشا وكتكون ليتر دو شونج كنعرفوا ان الكليون في هذا لو كاش من الكونطابيليزاسيون ندير شنو هو لي كريتير كونطابيل اللي كنديروا ولا الكونت اللي كنستعملوا بالنسبه لونجسترومون ديال لي فيت كوميرس اللي هو الكونت ديال فورنيسور اف ا بي اللي هو فورنيسور اف ا بي. دونك 44 15 هذا هو الكود اللي غنستعملو فورنيسور اف ا بي 44 15. او قال لك لو ريست باغ شيك بونكير يعني غنديرو لا بونك يعني واحد دونك 51 41. دونك هادو هما لي كونت اللي غنستعملو achat de marchandises, état TVA récupérable sur charge, في الكريدي fournisseur et fait à payer ou la banque. Donc بالنسبة les montants achat de marchandises غيدخل بالنت كوميرسيال لأن علاش أنا عندي غوميز دونك اللي هو 57,000 درهم. ب 57,000 درهم. بالنسبه لإيطا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج غتدخل بالمونطون ديال التيفيا. دونك هنايا هذا غير 11400 الزيرو مكاينش غتدخل ب 11400 11400. بالنسبة فورنيسور اف ا بي ب 30,000 درهم. وبالنسبة لا بنك لو غيست اللي هو 38,400. دونك هادو هما لي سيكوريتي كونطابل اللي غنديرو بالنسبة لهاد لوبيراسيون هادي. نجي نجاوب على لي كيستيون. دونك كيستيون نيميرو 1 اللي خاص بهادشي اللي درنا قلنا بالنسبه لا كونطابيليزاسيون كنديرو اشا دو مارشانديز في الدي بي و ايطا تي في ريكوبيرابل حتى في الدي بي و فورنيسور اف ا بي في الكريدي و الكونت ديال لا بنك في الكريدي. دونك هنايا قال لك كريديتي ايطا تي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون خطا ديبيتي كليون اف ا ريسيفوار خطا ديبيتي فورنيسور اف ا بي 30,000 درهم خطا كريديتي فورنيسور اف ا بي 30,000 درهم. دونك هذه هي الوحيده اللي صحيحه. اللي صحيح هو هاد الدي ديبيتي فورنيسور اف ا بي هي الكونت ديال 44 15 ها هو هذه اللي صحيحه. نمشيو دابا لوبيراسيون الثانيه ديال لو 15 10. لو 15 10 vend de marchandises au client Iman montant brut 45,000 درهم hors taxe TVA 20%. facture numéro 160 pour le règlement Iman souscrit 2 billets à ordre de même montant numéro 14 et numéro 15 échéant respectivement au 25 octobre 2018 et au 30 novembre 2018. Donc on a une opération ديال vente de marchandises bien sûr. Donc هنايا نحاولوا هنا عندنا petite facture اللي المونطون بريت اللي هو 45,000 درهم. عندنا غير تيفيا بيان سور 20% يعني جينا حسبنا التيفيا 45,000 درهم في 20% تخرج لنا 9,000 يعني ان نيت ابي اللي هو تي تي سي هو الصوم ديالهم اللي هو 54,000 درهم. دونك بالنسبه لهاد نيت ابي تقسم دو بيي ا اوردر. دونك كاين بيي ا اوردر نيميرو 14 وكاين بيي ا اوردر نيميرو 15. دونك النص بالنص يعني غنديرو النص ديال النص الاول اللي هو 27,000 درهم بالنسبه للنيميرو 14 بالنسبه للنيميرو 15 حتى هي 27,000 درهم. غير لي دات ديال ليشيونس ديالهم اللي مختلفين. نيميرو 14 عندها لا دات لو 25 اكتوبر والاخرى 30 نوفمبر. دونك هادي 25 اكتوبر وهادي 30 نوفمبر. دونك هاد لي زانفورماسيون غنحتاجوهم حافظوا عليهم هنايا. بالنسبه لهاد لوبيراسيون
هي اوبيراسيون ديال الفونت. دونك كيفاش غنديرو في لا كونطابيليزاسيون؟ في لا كونطابيليزاسيون في الدي بي غنديرو لي موين دو بايمون. قال لك لي موين دو بايمون باغ افي دو كوميرس. دونك بعنا باغ افي دو كوميرس يعني بيع اوردر. نو هنايا هادو كنديرو بنفس الكونت اللي هو هنا بيع يعني سي لو فورنيسور. دونك كليون افي ا ريسوفوار يعني تقدروا ديروا لي كود اللي هو 34 25. وفي الكريدي غنديرو فونت دو مارشانديز اللي بعنا فونت دو مارشانديز وعاد تكون عندنا تيفيا فاكتوري ايطا تيفيا اللي هي تكون فاكتوري حيت بيع فاكتوري. دونك هادو هما لي زيكريتور كونطابل. دونك بالنسبه لي مونطون فونت دو مارشانديز غيدخل بالمونطون بغيت اللي هو 45000 درهم. تيفيا 9000 حسبناها تيفيا 9000. وبالنسبه للكليون اف ريسوفوار هو النيت ا بايي اللي هو 54000 درهم. دونك هذا هو الكونطابيليزاسيون. دابا نجاوبوا عليها. دونك لو 15 10 دونك قلنا دي بي تي كليون اف ا ريسوفوار دي بي تي كليون اف ا ريسوفوار 54000 درهم. دونك هنايا ما كايناش دي بي تي كليون اف ا ريسوفوار. دونك يعني الجواب الصحيح غنديرو او. الجواب صحيح ما كاين حتى وحده من هادو ما صحيحاش. بالنسبه لو 23 10 لو 23 10 شنو عندنا فيها؟ لونتربريز نيزار remet le billet à ordre numéro 14 à l'encaissement auprès de sa banque. Donc هذا remis à l'encaissement. Donc remis à l'encaissement. Donc بالنسبه remis à l'encaissement شنو كنديرو في لي زيكريتور كونطابل؟ هذه غير écriture comptable. كنديرو effet à l'encaissement. effet à l'encaissement الكونت ديال 51 132 effet à l'encaissement effet à l'encaissement. وفي الكريدي نديرو كليون effet à recevoir. المونطون ديال البيي ا اوردر نيميرو 14 اللي هو راه حددناه اللي هو 27000 درهم. دونك 27000 درهم 27000 درهم. دونك هذا هو المونطون اللي نديرو. دونك نجاوبو عليه. دونك بالنسبه لو 23 قلنا ديبيتي افي على لونكيسمون ب 27000 درهم ماشي ب 54000 درهم 27000 درهم. او كريديتي كليون افي ا ريسوفوار يعني اوكان ريبونس يعني عندي لو او. تا جواب ما صحيح. لو 25 10 لو 25 10 شنو فيها l'entreprise Nizar reçoit de sa banque un avis de crédit relatif à l'encaissement de billets à ordre numéro 14 كوميسيون 150 درهم تيفي 10% يعني نديرو لونكيسمون ديالها. لونكيسمون بالنسبه ليكريتور ملي كنديرو واحد الغومي ا لونكيسمون الغوميز ا لونكيسمون ديال واحد لتر دو شونج ولا واحد البيي اوردر بصفه عامه واحد لي فيت كوميرس وكيجيو لا دات يقول لك لونتربريز توصلها واحد لافي دو كريدي ريلاتيف ا لونكيسمون. توجور كنديرو في الدي بي لا بانك كونت ديال لا بانك كنديرو مع اوسي الكونت ديال سيرفيس بانكير سيرفيس بانكير سيرفيس بانكير وكنديرو ايضا مع الكونت ديال تيفيا ريكوبيرابل سور شارج ايطا تيفيا ريكوبيرابل ايطا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. وفي الكريدي كنديرو هاد الكونت هذا ديال افي ا لونكيسمون افي ا لونكيسمون. دونك هادو هما الشيء اللي كنديرو. دونك افي ا لونكيسمون كنديرو فيه لا فالور نومينال ديال لي فيت ديال البيي اوردر ولا لي فيت كوم بصفه عامه اللي هو 27000 درهم. سيرفيس بانكير عطاوها ليا هما لي كوميسيون 150 درهم. تيفيا كيفاش كتحسب؟ كنشدو هاد السيرفيس بانكير ولا كوميسيون كنضربوها في 10% عطاتني 15 درهم. دونك بالنسبه للقيمه اللي كنديرو في لا بانك كنشدو الفالور نومينال يعني هاد المونطون اللي درنا في لي في دو لونكيسمون 27000 درهم ناقص سيرفيس بانكير ولا الكوميسيون بانكير بليس تيفيا
دونك عطاتيني 26835. دونك هذه هي المونطون اللي عندي في لابونك 26035. دونك غنجي نديرو الجواب على الكيستيون. دونك بالنسبه لو 23 دونك قلنا لو 23 لو 25 ديزولي لو 25 10 اكتوبر قلنا كان ديبيتيو الكونت ديال لا بنك ب 26835. هذه صحيحه، هذه خطا. تنديبيتي اوسي ايطا تي في ريكوبيرابل سور شارج لقينا فيها 15 درهم، و كان كريديتيو افي ا لونكيسمون. دونك الجواب الصحيح هو دي بي او سي سولمون. شوفوا لوبيراسيون سويفون ديال لو 28 اكتوبر. لو 28 اكتوبر قال لك لونتربريز نزار remis à l'escompte le billet ordre numéro 15. Donc بالنسبة toujours l'opération اللي كيقول لكم فيها l'entreprise remis à l'escompte بلا ما تذكروا لكم حتى شي ريسيبسيون ديال البورديرو ديسكونت ولا ريسيبسيون ديال لافي دو كريدي، هذه راه كتكون عندها aucune écriture comptable، ما كدير لها حتى écriture comptable. دونك ديريكتومون الجواب هو aucune réponse. هذه ما كتكونطابيليزاش. دونك aucune réponse juste. ولا راه كاين هو راه اصلا الاستاذ مجاوب هي با دو كريتير كونطابل. دونك غنديرو دي با دو كريتير كونطابل ماشي اوكي. هاي هي كاتبها لكم هنا با دو كريتير كونطابل. حتى جواب ما كنديرو. نمشيو دابا لوبيراسيون سويفونت اللي هي ديال لو 30 10. دابا لو 30 10 هي اللي غادي تكونطابيليزا، حيت هنا دابا قال لك لونتربريز نزار reçoit de sa banque l'avis de crédit relatif à l'escompte billet ordre numéro 15. عطاكم لو تو ديسكونت اللي هو 12%، لو كوميسيون بانكير سون درهم و تي في 10%. دابا هذه راه كتكونطابيليزا. دونك هنا هاد لوبيراسيون غنكونطابيليزيوها وغنديرو لي كالكيل نيسيسير بنحسبوا هذاك لي ديفيرون كالكيل. دونك بالنسبه اول حاجه هنا لا كونطابيليزاسيون كيفاش كتكون. قبل ما ندير لي كالكيل نوريكم لا كونطابيليزاسيون. دونك هاد لوبيراسيون تنديبيتيو لا بنك، كنديبيتيو الكونت ديال انتيري bancaire sur opération de financement. Aucun service bancaire aussi qui est débitant. Service bancaire. Ou TVA est un TVA récupérable sur charge. À 3 comptes, les 4 comptes qui sont débités. Donc, la banque, intérêt bancaire sur opération de financement, service bancaire, ou TVA récupérable sur charge. Aucun crédit TOH, le compte dial, crédit discount. Donc, crédit, le compte dial crédit, discount. Crédit discount. Donc هادو هما الكونطابيليزاسيون. المهم اسهل حاجه بالنسبه لي مونطون هو الكريدي ديسكونت. هاد الكريدي ديسكونت كيدخل الفالور نومينال ديال البي اوردر ولا ديال لي فيت كوميرس. في هاد الحاله كاين بي 27000 درهم. دونك دابا غنديرو لي كالكيل. اول حاجه نحسبوها هو الاسكونت اور تاكس. الاسكونت هو الفالور نومينال 27000 درهم، نضربها في لوطو ديسكونت اللي عطانا 12 ونضربها في النومبر دو جور ونقسمو على 36000. بالنسبه للنومبر دو جور اللي عطاونا من لا دات ديال الغوميز على ليسكونت اللي هي من لو 28 10 جيسكا لا دات دو ليشيونس. لا دات دو ليشيونس هي 30 شهر 11. البروف في هاد لوبيراسيون هادي خدم بلاني سيفيل، يعني هناخدو 31 جور في شهر 10، يعني نشدو 31 ناقص 28 وغنزيدوها جور دو لا بونك حيت عندنا اف
زائد 30 يوم ديال شهر 11. إلا جينا حسبناها 31 ناقص 120 هي 3 زائد 1 4 زائد 30 هي 34. دونك 34 جور، هذا هو الجواب الصحيح. دونك غنضربو في 34 هو النومبر دو جور. دونك غنحسبوها تعطينا 306. هذا هو الاسكونت. ابخي غادي نحسبو الاجيو اور تاكس. دابا هذا اور تاكس ماشي اجيو تي تي سي. اجيو اور تاكس. اجيو اور تاكس هو الاسكونت اللي حسبنا 306 زائد الكوميسيون 100 درهم تعطينا 406. ابخي نحسبو التيفيا. التيفيا ديال الاجيو، التيفيا ديال الاجيو كنشدو الاجيو 406 كنضربوها في 10%. دونك تعطينا 40.6. ابخي الاجيو تي تي سي يعني نشدو الاجيو اور تاكس 406 زائد التيفيا 40.6. دونك تعطينا 446.6. ابخي لا فالور اسكونتي يعني القيمه اللي تحط في الكونت بونكير ديال لونتربريز اللي تخلصها لونتربريز هي اش؟ فالور نومينال 27000 درهم ناقص الاجيو تي تي سي 446.6. دونك غتخرج لينا 26553.4. دونك هذه الفالور اسكونتي. دونك يعني ان لا بونك غيدخل الفالور اسكونتي هي 26553.4. انتيغي بونكير هو هذا الاسكونت اللي حسبنا 306. سيرفيس بونكير 100 درهم نعطيه عليا. تيفيا ريكوبيرابل سور شارج راه حسبنا 40.6 و كريدي ديسكونت راه دخلته. ابخي دابا نجاوبو على لي كيستيون. دونك كنديبيتيو لا بونك ب 27000 درهم خطا. ديبيتي كريدي ديسكونت 27000 درهم نو. هاد كريدي ديسكونت هاد كريديتا كريديتي كريدي ديسكونت 27000 درهم. دونك هذه صحيحه. هذه السي راه السي اللي صحيحه باش تبان لكم مزيان. السي هي ديبيتي انتيغي بونكير سو اوبيراسيون دو فينونسمون 306. دونك هذه لقيناها صحيحه. دونك هي سي اي دي هما لي صحاح. دونك دابا سالينا البارتي ديال لي ريغلومون. دابا ننتقلوا للبارتي ديال لي زامورتيسمون. بالنسبه للبارتي ديال لي زامورتيسمون قال لك ان ماتيريال انفورماتيك acquis le 25/2/2012 pour 60 000 dirhams TTC TVA 20% est mis en service le 22 mars 2012. Ce matériel informatique est cédé le 4 avril 2019 pour 2500 dirhams par chèque bancaire. Donc notez bien, ce matériel informatique est amortissable en dégressive méthode fiscale, c'est-à-dire 6 ans et 8 mois. Donc هنايا بالنسبه لهاد التمرين هذا ديال لي زامورتيسمون، اول حاجه كتلاحظوا بان الثمن المونطون ولا داكيزيسيون ولا الفالور دوريجين عطاه ليا بالتي تي سي، يعني خصني نحولو لاور تاكس. هذه اول حاجه خصني نديرها، خصني نحول تي تي سي لاور تاكس. باش نحولو تي تي سي لاور تاكس تعرفوا القاعده، يعني ان الفالور دوريجين اور تاكس غادي تساوي لنا تي تي سي اللي هو 60,000 درهم نقسمو على 1.2، دونك غتعطينا 50,000 درهم. دونك هذا هو لا فالور دوريجين اور تاكس 50,000 درهم. دونك اول حاجه حنخدمو بها. ابخي بالنسبه ديوري دي في ديالو قال لك 6 اي 8 موا ميثود ديغريسيف. دونك يعني نخدمو بالطو ديغريسيف. لوطو ديغريسيف، لوطو ديغريسيف شنو يساوي؟ كنعرفوا ان لوطو ديغريسيف الى عطاني السنوات كنشدو 1 على ان مضروب في 100 وكنضرب في الكوفيسيون. اما الى عطاني الشهوره بحال هكا نشدو 12
نقسمها على عدد الشهور ام ديال لا ديغي دو في وكنضرب في 100 وكنضرب في الكويفيسيون على حساب الشهور شحال من شهر كويفيسيون. دونك يعني ان الطو ديغريسيف في هاد لوكا هادي دونك هو 12 ام هو عدد الشهور ديال ديغي دو في سيزون اي 8 موا. سيزون هي 72 شهر زائد 8 يعني 80 تنحولو هاد 6 سنين و 8 شهور نحولوها للشهور 60 6 شهور 6 سنين يعني 72 شهر زائد 8 يعني 80 وغنضربوها في 100. بالنسبه للكويفيسيون حنا عندنا سيزون اي 8 موا. سيزون اي 8 موا راه اكثر من 6 سنين يعني الكويفيسيون غادي يكون هو 3 حيت الا كان لي غي دي في ستريكتومون سيبيري دو سيزون راه كيكون الكويفيسيون 3 يعني غادي يكون لوطو هو 45%. هذا هو لوطو ديغريسيف. دونك بالنسبه للكالكيل ديال الامورتيسمون غيبدا من لا دات دو لا ميز اون سيرفيس. دات دو ميز اون سيرفيس اللي هو شهر 3 2012 هو فاش غيبدا. وحنا كنخدمو بميثود فيسكال. دونك ها هو الطابلو انا قديتو. دونك اول حاجه نسيو عليكم هادشي السنوات. عندنا سيزون اي 8 موا. دونك العام الاول 2012 فيه 10 شهور حيت هو دخل لا ميزون سيرفيس ديالو كان في شهر 3 يعني شهر 3 كيتحسب يعني من 3 حتى شهر 12 غتحسبوها تلقاو 10 شهور. حسبوها بصباعكم من 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تلقاو 10 شهور. العام الثاني 2013 عام كامل 2014 عام كامل 2015 عام كامل 2016 عام كامل 2017 عام كامل و2018 فيها غير 10 شهور. دونك الا جينا حسبنا 10 شهور هي اللي بقات حيت خصو يكون عندي سيزون اي 8 موا. سيزون اي 8 موا. دونك سيزون اي 8 موا حسبناها تلاقينا 80 شهر يعني هنا في السنه واصل نديرو 80 شهر. دونك 10 زائد 12 زائد 12 زائد 12 زائد 12 زائد 12 زائد 10 هي 80 شهر. بالنسبه للطو ديغريسيف راه 45% لقيناها هو الطو ديغريسيف كيبقى هنا. بالنسبه لهاد الطو لينيير ولا الطو كونستون اللي كيتسمى الطو لينيير مونسويل حنا كنخدمو بلا فيسكال انا كنخدمو بالشهور. دونك بالنسبه للعام الاول ديما في البسط كنديرو عدد الشهور اللي كاين في ذاك العام وفي المقام كنديرو شحال القوليه ديال الشهور في لا ديوري دي في ديالو. العام الاول دونك عندنا 10 مقسوم على 80 حيت عندنا العام فيه 10 شهور 80 حيت لا ديوري دي فيها 80. ابخي العام الثاني هذا العام البسط عاد 2013 عام كامل 12 شهر. دونك شحال بقى 10 شهور الاولى مشات شحال بقى ليا بقات ليا 12 شهر 2013 2014 15 16 17 و 10 شهور ديال 2012 حسبتوها تعطيكم 70 شهر ولا ديريكتومون شدوها 80 نقصوا منها 10. ابخي في 2014 هذا عام كامل يعني البسط غندير 12 شحال بقى من شهر 2010 مشات 2012 مشات 2013 مشات بقى لي 2014 15 16 17 و 10 شهور ديال 2018 الا حسبناها تلقاو 150 شهر. لا ميم شوز 2015 عام كامل يعني 12 شحال بقات من شهر 2015 12 2016 12 2017 12 و 10 شهور ديال 2018 يعني 46. 2016 عام كامل يعني 12 شحال بقى من شهر 12 ديال 2016 و 12 ديال 2017 هي 24 زائد 10 ديال 2018 هي 34. 2017 عام كامل 12 شحال بقى من شهر بقات 12 شهر ديال 2017 و 10 شهور ديال 2018 يعني 22. واخيرا 2018 10 على 10 حيت بقى 10 شهور حيت هذاك العام فيه 10 شهور في البسط وهو بقى فيه 10 شهور. دونك اغوتونيغ ديما كنشدو الكبير هذا كنشدوهم كنضربهم في 100 غنشد 10 على 80 كنضرب في 100 وكنقارن مع الطو ديغريسيف. هنا غتلقاو ان الطو ديغريسيف هو الكبير هو غناخدوه. حتى بالنسبه ل 2013 هو اللي غناخدوه 2014 هو اللي غناخدوه 2015 هو اللي غناخدوه 2016 غناخدوه حتى 2017 الا شديتوها 12 قسمتوها على 22 ضربتوها في 100 غتلقاوها كبر من 45% يعني غنخدموا ب 12 على 22. اوسي بالنسبه ل 2018 حيت 10 على 10 راه هي 1 ضربتوها في 100 تخرج لكم 100% دونك غنخدموا ب 100% هي باش غنخدموا. دابا نديرو لي كالكول باين. دونك الباز دو كالكول هو لا فالور دوريجين 50000 درهم. لانويتي كيفاش غتحسب كنشدو هاد الباز دو كالكول كنضربو في لو اغوتونيغ لوطو اغوتونيغ 45% ونضربوه ب 10 على 12 عندكم تنساو 10 على 12 حيت عندنا 10 شهور في هذا العام هذا غتخرج لكم 18750. دونك الكيميل هو نفسه 18750 حيت العام الاول الكيميل هو نفسه الانويتي. الفي ان هي
الفالور دوريجين 50000 درهم ناقص لو كيمي عطاتكم 31250. بالنسبه ل 2013 الفي ان ا ديال 2012 حيت غنخدمو بالسيستيم ديكريسيف هي باش كنبداو ل 2013. دونك غنشدو غنضربها في اغوتين 45% عطاتينا 14062.5. الكيمي القديم زائد هادي تعطينا 32812.5. باش نحسبو الفي ان ا كنشدو الفالور دوريجين 50000 درهم ناقص هاد الكيميل عطيني 17187.5. هنا كاين واحد المشكل ديال الفاصله حيت الاستاذ انا ما درتش الماجوراسيون درت ديريكتومون لي فالور كيما هو الاستاذ نشوف لي ريبونس راني كيدير الماجوراسيون يقدر يكون شي اختلاف بالنسبه للفيرغيل بينه وبينه ولكن هذاك الشيء كيكون اكزاكت. المهم راه انه كيكون اكزاكت. دونك بالنسبه ل 2014 الفي ان ا ديال 2013 هي باش كنبداو بها الباز دو كالكيل 2014 غنضربو في اغوتين 45%. هاد الباز دو كالكيل عطاتني 7734.375. الكيميل نفس الشيء نشدو الكيميل القديم ديال 2013 نزيدوه الانويتي ديال 2014 عطاتني 40546.875. الفي ان ا هي لا فالور دوريجين 50000 درهم ناقص هاد الكيميل عطيني 9543.125. هاد الفي ان ا هي غنبدا بها العام ديال 2015 هي غنضرب هاد الباز دو كالكيل في اغوتين 45000 درهم باش تعطيني الانويتي ديال 2015 اللي هي 4253.9. غنزيد ليها هاد الكيميل القديم باش يعطيني 44800.78. دونك الفي ان ا اللي هي 5199.22. كيفاش شديت الفالور دوريجين 50000 درهم ناقص هاد الكيميل. 2016 الفي ان ا ديال 2015 هي نبداو بها 2016. الباز دو كالكيل ديال 2016 غنضربو في اغوتونيك 45% عطيني 2333.65. الكيميل القديم غنزيد ليه هذا يعطيني هذا الكيميل الجديد. نشد لا فالور دوريجين ناقص هذا الكيميل يعطيني الفي ان ا 2259.66. هي باش كنبدا بها العام الجديد ديال 2017. هو 2017 غنضرب 12 على 22 حيت هنا في 2017 ولينا كنخدمو بالطولينيير مونسيال. الا جيت حسبت اتخرج ليا تقريبا 1553.81. يقدر يكون مشكل ديال الفاصله بيني وبين البروف. دونك الا جينا جمعناها الكيميل عطيني 684715 والفي ان هي هادي 1299.85 اللي هي الفالور دوريجين ناقص هذا. هاد الفي ان هي نبدا بها العام الجديد نضربوها في 100% عطيني نفسها وهنا تخرج ليا لا فالور دوريجين وهنا تخرج ليا زيرو. دابا غنجاوبو على لي كيستيون. دونك 2015 la base de calcul de l'amortissement est égale. La base de calcul de 2015 ها هو ماشي هو 50000 درهم يعني هي خطأ. لوطو لينيير مونسيال تساوي 12 على 46 ها هو يعني صحيحة. لانويتي ايكال 22500 هي لانويتي خطأ. الفي ان ا ايكال 5199.22 5199.22 هي الفي ان هي هادي نيت هاديك صحيحة تدي صحيحة. دونك الجواب دي صحيح. دابا نشوفو 17 question 8 2017. في 2017 on utilise le taux dégressif pour calculer l'annuité. شوفو 2017 راه خدمنا بلو طو لينيير ها هو ماشي ديغريسيف يعني خطأ. on utilise le taux linéaire mensuel pour calculer l'annuité هذه صحيحة. لو طو لينيير مونسيال ايكال 10 على 10 ها هو يساوي 12 على 22 ماشي 10 على 10. Le matériel informatique a perdu de sa valeur un montant total de 48700.19. شحال عيني اش كتسمى هادي في هذاك شحال يعني الكيوميل دامونتسمون ديالو شحال نقص من لا فالور ديالو الكيوميل دامونتسمون ديالو يعني الكيوميل دامونتسمون ديالو في 2017 ها هو 48700.15. يقدر يكون هنا اختلاف بيني وبين الاستاذ في الفاصله هو دار 19 وانا خرجت لي 15. يقدر هنا مشكل انني ما درتش الماجوراسيون هو دار لا ماجوراسيون يعني هنايا انا غنقول صحيحه ولكن الله اعلم يقدر يكون الاستاذ دار هذه بيج ولكن ما ظنيش حيت المهم ليسونسيال هنا هو هاد 48700 نفسها. لا فالور كونطابل هي الفي ان ا 1299.85.
هو شنو دار هنا 1299.81 يعني اختلاف غير هنا يعني مشكل ديال الفاصله بينه وبينه يعني هذه صحيحه ا دي او صحيحه. كيستيون 9 بالنسبه لكيستيون 9 شنو كنديرو في لا كونطابيليزاسيون ديال الدوطاسيون دامورتيسمون بالنسبه ل 2016 يعني غنكونطابيليزي اش غنكونطابيليزي بالانويتي ديال 2016 اللي هي 2339.65 2339.65 دونك يعني غادي نديبيتي الكونت ديال دي او ا دي موبيلي اما راه نقدر ندير دي زيموبيليزاسيون كوربوريل ونقدر ندير نحدد زعما هذاك البوست ديالهم دونك كنديبيتي الكونت ديال دي او ا دي موبيلي ماتريال بي و اميناجمون ديفيرس بهذيك القيمه هي حيت كتدخل بالانويتي هذه اللي خرجتني في 2016 وكان كريديتي امورتيسمون عفوا كان كريديتي امورتيسمون ماتريال انفورماتيك. المهم لوسونسيل هذا هو المونطون اللي خرج لينا في لانويتي ها هو وهذا دونك كنديبيتي دي او ا ديال زيموبيليزي كوربوريل ولا ديال موبيلي ماتريال بيرو اميناجمون ديفيرس وكنكريديتي امورتيسمون دو ماتريال انفورماتيك. دابا بالنسبه لو 4 2019 عندنا السيسيون دونك لوبيراسيون ديال السيسيون كيفاش كندير ليها دونك قال لك كنديروا لو موين دو بايمون لي موين دو بايمون هنا قال لك باغ شيك. بالنسبه للاستاذ ابريان قال لهم من كنعطيكم اوبيراسيون ديال السيسيون وكنقول لكم بنك ديروا لي الكونت ديال الشيك اون بورتفوي ماشي بنك يعني دابا هنا نديروا الكونت ديال شيك اون بورتفوي chèque en portefeuille هذا في الديبي وفي الكريدي غنكتبوا الكونت ديال برودوي سيسيون دي زيموبيليزاسيون ماتيريال انفورماتيك يعني كوربوريل هكذاك. المونطون هو تم باش تباع اللي هو 2500 درهم في الديبي وفي الكريدي دونك هذا هو الجواب عليه. Donc, question 10. Donc, quand débitez le compte ديال chèque en portefeuille C ou quand débitez هذا incorporé دو يبان خطأ corporel يعني corporel غادي يكون الجواب هو هاد او ها هو كماله الجواب هو او يعني هنايا الجواب هو ا هو سي و او. question 11 هذا امتى تباع في 2019 الى جينا كنلاحظوا البلان دامورتيسمون كنلاحظوا بانه كيتامورتا في 2018 هو تباع في 2019 يعني من تباع راه كان توتالمون امورتي يعني واحد الماتريال ملي كيكون توتالمون امورتي كيفاش كنديروا لا كونطابيليزاسيون ديال لوبيراسيون اللي جاي من بعد يعني هنا ما كنديروش لا دوطاسيون كومبليمونتير حيت راه هو توتالمون امورتي الفي ان ديالو كزيرو يعني هنا قال لك كونطابيليزي لا دوطاسيون كومبليمونتير خطا ne pas comptabiliser la dotation complémentaire صحيحه علاش لانه توتالمون امورتي ملي كيكون توتالمون امورتي لا دوطاسيون كومبليمونتير ما كتكونطابيليزاش كونطابيليزي لا سورتي دو ماتريال انفورماتيك صحيحه كيتكونطابيليزي السورتي ديالو دونك هادو خطا حيت دوطاسيون كومبليمونتير هما هاد الجوج هادو لو كان كيتكونطابيليزي لا دوطاسيون كومبليمونتير غندير هاد الجوج ولكن ما كيتكونطابيليزاش. دابا كيسيون 22 نديرو السورتي ديالو السورتي ديالو كيفاش كتكون السورتي ديالو تري سامبل الا كان توتالمون امورتي كنديبيتي الكونت ديال امورتيسمون ماتريال انفورماتيك كنكريديتي الكونت ديال ماتريال انفورماتيك والمونطون اللي كندير هو الفالور دوريجين ديالو اور تاكس اللي هو 50000 درهم دونك هذه هي السورتي كتكونطابليزا يعني ديبيتي amortissement de matériel informatique صحيحة فإن ما كايناش هادي ما كايناش كريديتي ماتريال انفورماتيك ب50000 درهم دونك هادي صحيحة دونك الجواب صحيح هو او دي. لو ريزلتا دو سيسيون ديما إلا كان توتالمون امورتي ريزلتا دو سيسيون كتكون بلي فالي ديما كتكون بلي فالي. هاد البلي فالي شنو كيساوي توجور البري
دو سيسيون تامن باش تباع بري دو سيسيون بري دو سيسيون بري دو سيسيون هنايا هو 2500 درهم يعني هذا هو البلي فالي يعني دونك هنا غادي يكون عندنا اون بلي فالي بي صحيحه بلي فالي ايغال او بري دو سيسيون تا دي صحيحه دونك الاجوبه الصحيحه هو بي او دي. دابا ننتقلوا للبارتي ديال لي بروفيزيون. البارتي ديال البروفيزيون نبداو بتيت ا بروفيزيون pour dépréciation des titres. Donc, les titres. Le 10-10-2017, l'entreprise Nizar a acquis dans un objectif de spéculation. يعني أن هاد لي تيتر يقدروا يكونوا دي تي بي يقدروا يكونوا دي تي في بي تيتر فالور دو بلاسمون. هنا قال لك اوبجيكتيف دو سبيكيلاسيون. ديما ملي كيكون اوبجيكتيف ولا موتيف دو سبيكيلاسيون راه هاد لي تيتر راه كيكونوا تي في بي. إلا قال لكم اوبجيكتيف دو كونترول راه تي بي تيتر دو بارتيسيباسيون، ولكن هو اوبجيكتيف دو سبيكيلاسيون دونك تي في بي. دونك شنو شراو 1200 اكسيون غاما ب 400 درهم لين. عطاوكم لو كور ديالهم يعني الفالور اكشويل بالنسبه ل 2017 300 درهم للسهم وبالنسبه ل 2018 360 درهم للسهم. وعطانا السيسيون ديالهم ديال 800 اكسيون من هاد غاما هادي. دونك اول حاجه كندير غنحسب الفالور دوريجين يعني الثمن باش شريتهم. الفالور دوريجين ديالهم هو شرينا 1200 سهم نضربوه في 400 درهم غتعطيني القيمه هي كتساوي 480 ألف درهم. هذا هو الثمن باش تشراو 480 ألف درهم. دونك نبداو ب 2017 لا فالور اكشويل الثمن ديال السهم 300 درهم يعني نشدو 1200 درهم 1200 اكسيون عفوا ها هي الثمن 300 نضرب في 300 شنو عطاتيني؟ عطاتيني 360 ألف درهم. هذا هو الثمن الحالي ديالهم. دونك واش كاينه بروفيزيون ولا ما كايناش؟ امتى كنعرف واش كاينه بروفيزيون؟ دونك كتكون بروفيزيون الا كانت لا فالور دوريجين اكبر من لا فالور اكشويل. وداكشي اللي عندنا دابا ها لا فالور دوريجين بالثمن باش تشراو 480 ألف درهم ولا فالور اكشويل 360 ألف درهم يعني كاينه بروفيزيون. يعني خصنا نحسبوا هاد لا بروفيزيون هادي شحال كتساوي. هاد لا بروفيزيون هي الفرق بين لا فالور دوريجين ولا فالور اكشويل. 480 ألف ناقص 360 ألف عطاتيني 120 ألف درهم. دونك هادي هي لا بروفيزيون اللي كاينه. دونك غنجاوبوا على غنبداو ب 2017. 2017 constituer une provision de 120 ألف درهم صحيحه. هي حسبناها لقينا بروفيزيون 120 ألف درهم. دونك دي بي تي immobilisation financière لا هاد راه سون دي تي بي دي تي في بي عفوا. دونك في الكونطابيليزاسيون ديال هادي هكا غتكون عندي بي تي الكونت ديال دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون تي في بي وفي الكريدي عندي البروفيزيون بور ديبريسياسيون تي في بي والمونطون راه هو 120 ألف درهم. دونك هكا لي كريتو كونطابيليز لانه تي في بي. دونك دي بي تي لو كونت ديال دوتاسيون او بروفيزيون pour dépréciation des TVP هذه صحيحة. crédité provision pour dépréciation des TVP ها هو صحيحة راه TVP ماشي TP يعني الأجوبة الصحيحة هو A و C و E. دابا نمشيو ل 2018 نفس الطريقة. 2018 نحسبو لا فالور اكتويل نفس الأسهم اللي هو 1200 الفالور اكتويل ديال السهم لو كور ديال السهم اللي هو 360. دونك الا جينا حسبناها غتخرج لنا 320 ألف درهم. هذا هو الفالور اكتويل ديال الاسهم بصفه عامه. دونك واش كاينه بروفيزيون ولا ما كايناش؟ كيفاش كنعرف بروفيزيون؟ كنقارن توجور مع لا فالور دوريجين. لا فالور دوريجين 480 ألف درهم ولو كور هو عفوا ماشي 320 ألف درهم ديزولي 432 ألف درهم 432 ألف درهم. هذه هي القيمة اكتويل
432 ألف درهم، ما حسبتش مزيان. دونك 400 دونك 1200 في 360 432 ألف درهم. تنقارنوها مع لا فالور دوريجين، تلقاو ان لا فالور دوريجين اكبر من لا فالور اكشيال، يعني كاينه بروفيزيون. دونك هاد لا بروفيزيون خصها تحسب. لا بروفيزيون هو الفرق. الا جينا حسبنا لا بروفيزيون غنلقاوها 480 ألف درهم ناقص 32 ألف درهم، غتخرج لينا كتساوي 48 ألف درهم. 48 ألف درهم. دونك بالنسبه لا كونطابيليزاسيون، هاد 48 ألف درهم ما كتكونطابيليز. شنو كيتكونطابيليزا؟ يعني خصنا نشوفوا ديك لاجيستومون، لا ريجيستومون ولا جيستومون. ديما كتكون بروفيزيون في العام اللي قبل في 2017 وجينا 2018 لقينا بروفيزيون، راه كتكون واحد لاجيستومون. خصك تحسب هاد لاجيستومون. هاد لاجيستومون شنو كتساوي؟ كتساوي البروفيزيون الجديده 48 ألف درهم ناقص البروفيزيون القديمه. البروفيزيون القديمه 120 ألف درهم. يعني هاد لاجيستومون خرجت لينا ناقص 72 ألف درهم. يعني شنو؟ هذا بس ولا غوبريز، كيتسمى غوبريز في الكونطابيليزاسيون. غوبريز يعني في لا كونطابيليزاسيون كيفاش غتكون؟ غنديرو في الديبي بي بي دي تي في بي، وفي الكريدي غوبريز سور بروفيزيون بور ديبريسياسيون تي في بي. هادشي راه شارحو ديجا في الكور انا. والمونطون اللي كنديروها 72 ألف درهم بلا فاصيل بلا موا، حيت الجوغ انا ما كنديروش فيه ناقص 72 ألف درهم. دونك هذه هي كونطابيليزاسيون. دونك au 31/12/2018 اجستي لا بروفيزيون على غوص، لا بالعكس خرجت لي ناقص، يعني نقصات. كانت لا بروفيزيون 120 ألف درهم ولات 140 ألف درهم، يعني نقصات. دي بي تي بي بي دي دي تي في بي ها هي صحيحه، يعني كنديرو هادي. دونك 15 crédité reprise sur provision pour dépréciation des TVP. صحيحة حيت عندنا reprise دي بي تي هادي crédité reprise. دونك الجواب الصحيح هو بي و سي. دابا بالنسبة لكيسيون 16. كيسيون 16 concerne scission. دونك scission قالك بعنا 800 أكسيون غاما. بعنا 800 أكسيون غاما بشحال الثمن ديال الواحد؟ 450 درهم. يعني خاصنا نحسبو البري دو سيسيون. بري سيسيون. بري سيسيون شنو كيساوي؟ هو بعنا 800 نضربوها في 450 درهم، غتخرج لينا الثمن ديال البيع اللي هو 360 ألف درهم. دونك ديما في لي تي في بي ملي كيكون البيع خصني نعرف واش عندي الشارج نت ولا برودوي نت، واش عندي كا ولا بيرت. يعني شنو غندير دابا؟ خصني نحسب لا فالور دوريجين ديال هاد الاسهم اللي بعت، يعني 800 غنضربها في دابا الثمن باش تنشري الوحده 400 درهم الثمن باش شريتهم، يعني جينا حسبناها غنلقاوها 320 ألف درهم. شنو كتلاحظوا؟ كنلاحظوا ان الثمن دونك هادي 360 ألف درهم هادي 320، ان الثمن باش بعنا اكبر من الثمن باش شرينا. يعني عندنا واحد البرودوي نيت، يعني عندنا واحد لو كان كيتسمى برودوي نيت. برودوي نت، هاد البرودوي نت هو الفرق بيناتهم، يخرجنا 40 ألف درهم. دونك بالنسبه للكونطابيليزاسيون في لا دات ديال السيسيون، يعني في التاريخ فاش درنا السيسيون اللي هو لو 5/5/2019 غنديبيتي الكونت ديال لا بنك. هنايا ما قال لي لا، قال لنا اكريدي ماشي لا بنك، يعني غنديرو كريونس سير سيسيون دي زيليمون دو لاكتيف سيركيلون. هذا هو اللي غنديرو سيسيون créance sur scission des éléments de l'actif circulant. C'est à crédit. Créance sur scission des éléments de l'actif circulant. وعنديرو في الكريدي الكونت ديال برودوي نت sur scission de TVP.
ومع في الكريدي الكونت ديال تي في بي. دونك هادشي اللي كندير. هذا غيدخل بالبري دو سيسيون اللي هو 360 ألف درهم. هذاك كيدخل هذاك البرودويت، هذاك هو هذاك لو كان اللي هو 40 ألف درهم. وهنايا تي في بي كيدخل بالفالور دوريجين اللي حسبنا ديال الاسهم اللي باع 320 ألف درهم. دونك هذه هي في لاطات ديال السيسيون. دونك في لاطات دو سيسيون قلنا تنديبيتيو الكونت ديال كريونسيير سيسيون دي زيليمون دو لاكتيف سيركيلون، هذه صحيحه. قلنا كنديبيتيو هذه سولمون، كنكريديتيو برودوي نت ب 40 ألف درهم، ها هي او صحيحه، كريديتيو برودوي نت سيسيون دي تي في بي. وكنكريديتيو تي في بي، الكونت ديال تي في بي ب 320 ألف درهم، ماشي ب 480 ألف درهم، 320 ألف درهم باش كيتكريديتا. دابا في لو 31/12 2019 في الاخر العام، هاد الاوبيراسيون اللي كتكون في الاخر العام امتى كتكون؟ كتكون الا كان هاد الاسهم اللي بهنا كانت عليهم بروفيزيون من قبل، دونك عاد كنديروها. دونك يعني خاصنا انيليو ديك لا بروفيزيون اللي كانت من قبل. يعني الا جينا 2018 حيتباعوا في 2019، ديما كنشوفوا العام اللي قبل 2018 كنلاحظوا ان 2018 كانت واحد لا بروفيزيون ديال 48 ألف درهم. هاد 48 ألف درهم راه خاصه ب 1200 سهم، ولكن هما شحال تباعوا غير 800، يعني خاصني اني لا بروفيزيون غير ديال 800 سهم. دونك الانيلاسيون بعدا راه باينه، كونطابيليزاسيون بي بي دي بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديال تي في بي في الدي بي. وفي الكريدي كنديروا الكونت ديال غوبريز سير بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديال تي في بي. بالنسبه لي مونطون، دونك عندنا 1200 سهم، البروفيزيون ديالهم 48 ألف درهم. حنا بغينا ديال 800 سهم، شحال لا بروفيزيون ديالهم باش نانيليو؟ غتخدموا بالعلاقه الثلاثيه ولا تشدوا، ولا كتلاحظوا بان هذه كتمثل 3/4، يعني تشدوا 800 ضربها في 48 ألف درهم وتقسموا على 1200 درهم، تخرج لكم ديك البروفيزيون انيلي شحال غتساوي؟ غتساوي 32 ألف درهم. 32 ألف درهم هذه هي لا بروفيزيون انيلي، 32 ألف درهم. 32 ألف درهم. دونك هذه هي. دونك غنجاوبوا. قلنا كان ديبيتيو الكونت ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو تي في بي ب 32 ألف درهم، هو سي. aussi كان كريديتيو الكونت ديال غوبريس في بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي 32 ألف درهم، هي صحيحه. انيلي le solde de la provision proportionnellement au nombre des actions cédées. هادشي اللي درت دابا هنا على حسب لي زاكسيون سيدي. دونك هنا دابا سالينا هادي ديال لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر. دابا ننتقلوا بي صغيره بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كريونس دو لاكتيف سيركيلون. دونك عندنا نفس لونتربريز اللي هي لونتربريز نزار ا ان كريونس دو هذيك شحال هذاك الرقم 228000 درهم، 228 ألف درهم تي تي سي envers son client Hamid, TVA 14%. Au 31/12/2017, Nizar constate une perte probable de 20% sur créance. 31/12/2018, Hamid devient insolvable après règlement de 114 000 dirhams pendant l'exercice 2018. Donc غنجاوبو دابا على ديال لي كريون. عندنا واحد الكريونس تي تي سي. دونك عندنا كريونس تي تي سي كيساوي 228 ألف درهم. يعني خصنا نحسب الكريونس اور تاكس. باش نحسبوا الكريونس اور تاكس كنشدو الكريونس تي تي سي اللي هو 228 ألف درهم، ما عادش نقسموه على 1.2. عندك شي واحد يمشي يقسم على 1.2 حتى هو قال لك لو طو دي تي في 14%. هذا هو البياج اللي دار الاستاذ دابا. اغلبيه حافظ ديك العلاقه ديال 1.2. لا،
عديرو 1.14. غتقسمو علاش؟ حيت لوطو ديال تي في 14%. ديما كنديرو 1 زائد لوطو ديال تي في. الا كان 20% كنديرو زائد 0.2. الا كانت 14% 0.4 13. دونك الا جينا حسبناه غادي يخرج لينا 200,000 درهم. 200,000 درهم هذا هو مونطون اور تاكس. دونك باش نتاكدوا من الكالكول عاود مره اخرى نحسب 228,000 درهم نقسم على 1.14 تعطيني 200,000 درهم. دونك تي في هو داك اللي بقى. دونك قال لك نزار كونستات ان بيرت بروبابل. دونك يعني قبل من نحسب البروفيزيون اللي هي وكونطابيليزيها كاين عندنا واحد لا كونستاتاسيون ديال البروفيزيون بوغ لا بروميير فوا على هاد الكليون هذا، على هاد الكليون حميد. يعني اول حاجه خصني ندير ليه الغو كلاسمون ديالو، خصني نغو كلاسي. دونك كيفاش كيتغو كلاسا؟ يعني كندير الكون ديال كليون دو تو اي ليتيجو، كليون دو تو اي ليتيجو في الدي بي، وفي الكريدي كندير الكون ديال كليون. هنا كنديرو المونطون تي تي سي اللي هو 228,000 درهم. لا مش وزنها 228,000 درهم. دي اول حاجه خصني ندير الغو كلاسمون. دونك ها هو السؤال ديال 13 هنايا. دي بي تي كليون دو تو اي ليتيجو صحيحه. خطا. دي بي تي كليون ولكن المونطون خصو يكون 228,000 درهم. دونك غوكلاسي لا كريونس. دونك هذه صحيحه. دونك دابا نشوفو نحسبو لا بروفيزيون. دونك لا بروفيزيون ديال لي كريونس معروفه هي كنشدو هذاك الكريونس اور تاكس اللي هو 200,000 درهم، نضربوه في لو طو دو بيرت بروبابل اللي هو 25%. راه كنشدو الاور تاكس ماشي تي تي سي، يعني كنشدو الكريونس اور تاكس. الا جينا حسبناها غتخرج لينا الربع يعني 50,000 درهم. دونك لا بروفيزيون هي 50,000 درهم. دونك لا كونطابيليزاسيون كيفاش كدير لا كونستاتاسيون ديال لي بروفيزيون؟ دونك كنديرو في الدي بي الكون ديال دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون pour dépréciation des créances de l'actif circulant. Ou le crédit qu'on dit le compte ديال provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés. Le montant هو 50,000 درهم. 50,000 درهم. Donc هذه هي comptabilisation. Donc au 31/12/2017. Donc غادي دونك هذا الكيستيون نيميرو 19. دونك قلنا غادي نديبيتيو لهاد الكونت ديال دوتاسيون ديكسبلواتاسيون. ها هي ديبيتي دو لاكتيف سيركيلون هو بي. والجواب اوسي هو كريديتي هاد الكونت ديال بي بي دي. دونك كريديتي دونك راه ب 50,000 درهم ماشي هاد الكونت مونطو خطا. كونستيتيي لا بروفيزيون اللي هو صحيح ما هادو خطا. دابا كيستيون نيميرو لاخر قال لك لو 31/12/2018 Hamid devient insolvable après règlement de تخلص لينا واحد 114,000 درهم. يعني عندنا في 2018 هذاك الكريونس تي تي سي اللي كنتسالوه شحال هو؟ داك الكريونس الاول ناقص الريغلومون اللي عطانا. شحال عطانا في الريغلومون؟ عطانا خلصنا واحد 114,000 درهم. دونك يعني شحال بقينا كنتسالو واحد المونطون ديال 114,000 درهم نفسه. الا جينا نقصناهم هذا هو هذاك الكريونس تي سي.
نحسبو اور تاكس، يعني نقسمو على 1.14، دونك 114,000 اللي كنتسالوه نقسموها على 1.14، هاد تي في 14% عندكم تنساو، تخرج لنا 100,000 درهم. دونك هادي 200، و التي في غادي يكون الفرق بيناتهم، التي في هو الفرق، التي في هو الاور تاكس، تتسم الاور تاكس 114,000 ناقص 100,000 يعني 14,000 درهم، هذه هي التي في. دونك قال لك ولا انسولفابل، يعني ملي كيكون كليون دو تو اللي كيجو، يعني كان ديجا عليه واحد البروفيزيون 2017 كونستيتينا عليه واحد البروفيزيون 2017 وكنجيو 2018 كيقول لك انسولفابل. هنا كنديرو واحد دو زيكريتور كونطابل اللي كنديرو اول حاجه لا كونستاتاسيون دو بيرت اللي كنديرو فيها الكون ديال كريونس ولا perte sur créance est recouvrable, quand il y a le perte sur créance est recouvrable, ou quand il y a TVA, état de TVA facturé, ou quand il y a le crédit, le compte il y a le client de te et litigieux. هذه l'écriture comptable الأولى. بالنسبة لي مونطون هذه كيدخل بالأور تاكس اللي حسبنا هنا 100,000 درهم، حيت كنشوفوا داكشي اللي باقي، حيت راه عطانا خلصنا. هنا التي في اللي حسبنا 14,000 درهم، وبالنسبة لهنا كنديرو التي تي سي اللي بقى كيتسالنا، بقينا كنتسالو 114,000 درهم. دونك هذه الأولى. أبخي كنديرو l'annulation de provision، حيت هو في 2017 كانت عليه واحد لا بروفيزيون annulation، كندير الكون ديال provision pour dépréciation دي كليون اي كونت rattaché في الديبي، وفي الكريدي كنديرو الكون ديال reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. المونطون اللي كنديرو راه كنديرو ديك البروفيزيون اللي ديجا كونستاتي في 2017 اللي هي 50,000 درهم، 50,000 درهم. دونك هادي هما لي زيكريتور كونطابل اللي كنديرو. نجاوبو على لي كيستيون. دونك قلنا ديبيتي بي بي دي كليون كونطرا خطا، كريديتي روبريز دو بي بي دي اكتيف سيركيلون 50,000 درهم، ها هي درتها، ها هي روبريز ب 50,000 درهم. ديبيتي بيرسير كريونس اي ريكوفرابل، هادي راه كتدخل بالاور تاكس ماشي بتي سي، هو عطاك هنا تي تي سي خطا. ديبيتي ايتا تي في فاكتوري 14,000 درهم صحيحه. كريديتي كليون دو تو ليتيجيو 114,000 درهم، هادي صحيحه. دابا ساليت هاد الكوريكسيون ديال ليكزام، واخا طولت عليكم شي شويه حيت ليكزام طويل. نتمنى انكم استفدتوا من هاد الكوريكسيون هادي. ان شاء الله راه نحاول اني ندير لكم الكوريكسيون ديال لي زيكزام الاخرين، غير الله يخليكم بالنسبه لي بروف الاخرين انا ما عنديش لي زيكزام ديالهم، يلا هما صيفطوا لي غير ليكزام ديال هاد البروف ابريان، اما لي بروف الاخرين لعبوا بابراهيم ولا لعبوا بمحمد ولا بومسكاد وما عنديش لي زيكزام ديالهم. اوسي لي زيكزام اخرين ما عنديش، يعني غنحاول انني ندير الكوريكسيون غير دوك لي زيكزام اللي عندي. الا شي واحد عنده شي اكزاما يصيفطوا لي وان شاء الله ندير لا كوريكسيون ديالو. نتمنى انكم استفدتوا وعيدكم مبارك سعيد مره اخرى.